الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء الرابع من يوليو بين مدينة كوستانتينيفكا وبين المعارك في دنيبرو والاختراقات هناك والضغط الروسي المتواصل في اتجاه زابوروجي واسترداد السيطرة على البلدات. الوحدات الروسية تواصل نشاطها في كافة هذه الجبهات مع ضغط أوكراني أيضا في بعض الأماكن في شمال دونيتسك. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، ورجاء تأكدوا دوما من الدخول للقناة، مشاهدة الفيديوهات، مشاركتها ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات، ودعم القناة بأي طريقة ووسيلة ممكنة. وشكرا لكم، ولنبدأ الآن من مدينة كوستيانتينيفكا. سنتحدث عن نسبة السيطرة الروسية فيها. الوحدات الروسية تقدمت في اتجاهين مع ساعات المساء. الأول في هذه المنطقة في أقصى الشمال، تقدمت الوحدات الروسية وأمنت السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية في هذه المنطقة كان قد بلغ 730 مترا بامتداد 550 مترا على طول هذه المنطقة. أمنت الوحدات الروسية السيطرة، ثبتت نقاط سيطرة لها، وتخوض معركة لإتمام السيطرة على هذه المنطقة الموجودة هنا والضغط باتجاه هذه المنطقة السكنية والمنطقة الموجودة في أطراف ومحيط كوستيانتينيفكا. أيضا على طول هذا المجبل تحاول القوات الروسية التقدم. اليوم المعركة حاسمة بالنسبة للوحدات الروسية التي تحاول الضغط قدر الإمكان وإتمام السيطرة على هذه المدينة، فيما القوات الأوكرانية تحاول بشتى الوسائل منع الجيش الروسي من التقدم، إلا أن الوحدات الروسية واصلت تقدمها. في تقدم آخر في هذه المنطقة كما تلاحظون، كان الجيش الروسي قد سيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري. نتحدث هنا عن تقدم بعمق 650 مترا بعرض 500 متر. الوحدات الروسية تواصل عملياتها في هذا القطاع وسط تمركز الوحدات الأوكرانية في هذه المنطقة، والوحدات الروسية تسعى للسيطرة على هذه المساحة بالتزامن مع العمليات التي تنفذها في داخل هذه المنطقة الرمادية ونحو مناطق السيطرة الأوكرانية المتبقية داخل مدينة كوستانتينيفكا، دون أن ننسى التمركز الأوكراني الموجود في كامل هذه المساحة. البعض قد يسأل على كم تسيطر الوحدات الروسية في مدينة كوستانتينيفكا مع هذه التقدمات في ساعات المساء. الوحدات الروسية تسيطر على نحو 90% من مساحة هذه المدينة. فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، ففي اتجاه المنطقة الموجودة هنا في دنيبرو كان هناك اختراق لافت للوحدات الروسية. ما الذي حصل؟ الوحدات الروسية اخترقت على طول جنوب بلدة أولكسندريفكا، تقدمت انطلاق مواقع سيطرتها في بوداريفكا. وحدات اللواء السادس والثلاثين التابع للجيش الروسي تمكنت من فرض سيطرة تامة على كامل هذه المنطقة هنا باللون الزهري. الوحدات الروسية تقدمت بعمق وصل إلى 2.64 كيلومترا بعرض 950 مترا. انتشرت الوحدات الروسية في هذه المناطق على طول هذه الأحياء وتمركزت، والوحدات الأوكرانية المنتشرة في المحيط تحاول احتواء هذا الهجوم، تحاول شن بعض الهجمات المضادة. يعني أحبائي، هناك طلب صغير مني لكم، أتمنى فقط أن لا يتم وضع أي أخبار أو أي قول أمور متداولة في التعليقات قد تؤدي إلى التشويش على الأصدقاء الموجودين في القناة. يعني البعض يشير أحيانا إلى سيطرة على هذه المنطقة أو تلك البلدة أو تلك المدينة. أتمنى يعني لنكن يعني صريحين، هذا عملي، هذا واجبي تجاهكم أن أنقل لكم التفاصيل بدقة. وبالتالي كما تلاحظون الوحدات الروسية منتشرة في هذه الأرجاء وتعمل على إتمام السيطرة على أولكسندريفكا، ولكن تواجه حاليا هجوما مضادا من قبل القوات الأوكرانية. وأيضا كما تلاحظون وكما أشرت لكم عدة مرات، هناك عمل باتجاه البلدات ومحاولات شتى من الطرفين للتثبيت السيطرة ضمن هذه المساحات الواسعة، وبالتالي الأمر ليس بالسهل خاصة في ظل هذه الظروف التي يخوضها
الطرفين. في جبهة زابوروجي كانت الوحدات الروسية قد تمكنت من استرداد السيطرة على هيركي وتأمين محيط المنطقة. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدونها أمامكم. عمق التقدم كان نحو 3 كيلومترات وربع، بمقاول عمق نحو 3 كيلومترات ونصف. الجيش الروسي استرد السيطرة على هيركي، تمكن من التقدم في كامل هذا المحيط. كما تلاحظون هذا التقدم يساعد الجيش الروسي في تأمين مزيد من المواقع في محيط زيزنيشني وستارويكرينكا في هذه المناطق. الجيش الروسي اليوم يعمل على هذه المنطقة الرمادية لإعادة ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض وإغلاق هذا الجيب بكامله، ليتفرغ الجيش الروسي ربما لعمليات باتجاهات أخرى على طول هذه المنطقة، يحاول إغلاقها شيئا فشيئا، خاصة بعد التقدم الذي أحرزه باتجاه نوفوسيليفكا وعملية التقدم التي أحرزها في الأيام الماضية في اتجاه كوباني وريفني. لا تزال القوات الروسية تواصل نشاطها بقوة وتضغط بشكل كبير في هذا القطاع ككل. أما على صعيد العمليات في اتجاهات القطاع الغربي في زابوروجي، فالوحدات الروسية تواصل هجومها المضاد بعد أن كان الأوكران قد اخترقوا المنطقة هنا في وقت سابق باتجاه بلافني. أما على صعيد العمليات في اتجاهات جنوب دونيتسك، لا تزال الجبهة تشهد مع محور دانيبرو الموجود هنا سلسلة من الهجمات الأوكرانية بشكل مكثف في محيط زيلينيهاي ونوفوخاتسكي، وكذلك باتجاه تولستوي وباتجاه أولكساندروهاد. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات شمال دونيتسك، الوحدات الأوكرانية وسعت سيطرتها في نوفي، دخلت من الجهة الشمالية، سيطرت على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الأوكرانية بلغ 780 مترا بامتداد 1.93 كيلومتر نحو كيلومترين. الوحدات الأوكرانية تضغط أيضا باتجاه كاترينيفكا بشكل كبير، تريد اقتطاع السيطرة من يد القوات الروسية، تريد الضغط بشكل كبير. الهدف من كل ذلك هو العودة إلى لوهانسك من هذا الاتجاه، خاصة بعد التقدم الروسي في هذه المنطقة الذي تحدثنا عنه. إضافة إلى ذلك تحاول الضغط بشكل أكبر نحو العمق على الوحدات الروسية الموجودة في هذه المنطقة. أما المعركة في لمن فهي مستمرة، الطرفان كلاهما يشنان هجوما مضادا واسعا في هذه المنطقة. أما نقاط الاشتباك باتجاه كراماتورسك وسلافيانسك فتبقى على حالها دون أي تغييرات في خريطة السيطرة، ولكن الاشتباكات قائمة. أما على صعيد العمليات باتجاه جبهة كوبيانسك، فهنا نتحدث عن نقاط اشتباك كثيرة. اليوم المعركة تزداد، خاصة مع بعض المحاولات الأوكرانية في هذه المنطقة للضغط باتجاه مدينة كوبيانسك من هذا الاتجاه، بدلا من الضغط نحو راتكيفكا ثم الضغط نحو شمال غربي مدينة كوبيانسك. يعني ما الذي يحصل؟ القوات الأوكرانية تحاول العودة إلى الضغط على المدينة بشكل أكبر وأوسع من اتجاهات جديدة. أما على صعيد الاشتباكات في فولشانسك في خاركيف ومقاطعة سومي، فالأمور على ما هي عليه، والمحاولات والضربات الأوكرانية والروسية في العمق لا تزال مستمرة، خاصة محاولات استهداف المناطق البعيدة في الداخل الروسي، تحديدا باتجاه لينيغراد وغيرها، وطبعا الضغط على مرافق ومنشآت النفط. أحبائي، هذا كان كل شيء. أي جديد سوافيكم به لاحقا. تأكدوا من الانضمام للقناة، متابعة الفيديوهات جميعها، مشاركتها ليستفيد الأصدقاء، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.